ابتداء من ابريل 2024 راينير غتبدا في اطلاق اولى الرحلات الداخلية في المغرب عن طريق افتتاح 11 خط الجوي داخلي جديد، واللي غيربط مدن اكادير، طنجه، فاس، ورزازات، وجده، الصويره، تطوان، الرشيديه ومراكش. واش في اخباركم انه ابتداء من الاسبوع المقبل ان شاء الله ممكن تسافروا بالطيارة في المغرب بثمن رخيص وغير بالبطاقه الوطنية؟ فمثلا من فاس لاكادير غير ب 159 درهم وفي مده ساعة و25 دقيقه، ومن مراكش للرشيديه غير ب 159 درهم وفي ساعة و5 دقائق، من وجده لاكادير غير ب 159 درهم وفي ساعة و45 دقيقة، ومن مراكش لطنجة غير ب 159 درهم وفي ساعة و20 دقيقة. أما بالنسبة للرحلات الأخرين اللي كاينين دابا، أنا غادي نخليهم لكم أسفل الفيديو. وجده مراكش في ساعة و30 دقيقة او غير ب 160 درهم في الطياره. راينير كتطلق اولى تذاكر الرحلات الجوية في المغرب ابتداء من شهر 4، وتقدر تمشي ايضا من وجده لاكادير ب 180 درهم في ساعة و45 دقيقه، ومن وجده لطنجه ب 180 درهم ايضا وفي ساعة و10 دقائق.